هل تعلم أن هناك نباتات تأكل اللحوم؟ تعرف على هذا النبات الغريب. هذا هو نبات فينوس صائدة الذباب. نعم، إنه نبات ولكنه يصطاد الحشرات. يستخدم هذا النبات فكيه للإطباق على الحشرات عندما تلمس شعيراته الحساسة. لكن لماذا يأكل النبات اللحوم؟ لأنه يعيش في بيئات فقيرة بالعناصر الغذائية. هل كنت تعرف هذه المعلومة الغريبة؟ تابعنا لمزيد من الحقائق المدهشة. ما هي أغرب معلومة علمية تعرفها؟ شاركنا في التعليقات. اشترك في القناة لمزيد من الحقائق المثيرة. نشوفكم بخير، سلام.